السلام عليكم. معكم سمير، ديفلوبور et designer web et graphique et formateur. ان شاء الله في هذه الفورماسيون غتكون بدايه ان شاء الله ديال مجموعه من لي فورماسيون في الويب اثر هذه الازمه ديال كورونا ان شاء الله. فقلت احسن حاجه هي انني نصايب واحد الشين يوتيوب اللي غتكون مفيده للناس اللي بغى يتعلم ديفلوبمون ويب، اللي بغى يتعلم جرافيك، على الاقل نخرجوا ان شاء الله من الازمه هذه رابحين شي حاجه. اول حاجه غنبداو بها ان شاء الله هي لو فريم ورك سيمفوني. صراحه بالنسبه للناس المبتدئين في الويب فصعيب عليهم يتعلموا سيمفوني، كيطلب واحد المهاره شويه تكون عاليه. مي بالنسبه للناس اللي كيعرفوا شويه لي فريم ورك، لارافيل، كيك بي اش بي، كوديغنايتور اكسيتيرا، كيعرف كيك فريم ورك غتجي شويه ساهله انه يتعلم سيمفوني. وسيرتو انني هذا الفيديو غيكون ساهل بالنسبه للناس اللي ديجا تيخدموا بسيمفوني، ولكن على الاقل غتكون بدايه باش تعلموا دوطخ لونغاج ان شاء الله، او باش تعلموا دوطخ تكنيك. فانا غنبارطاجي معكم الخبره ديالي. هذا سي ان بروجي اكطويل انا خدام عليه، سي ان سي ار ام وغندوي عليه بالتفصيل. وبالتالي غنتعلموا دوطخ لونغاج دو بروغراماسيون اللي هما اتش تي ام ال، جافا سكريبت، سي اس اس، jQuery, Angular, Ionic, PHP, MySQL et d'autres langages de programmation et d'autres technologies inchallah ديال الجرافيك وديال الديزاين. قبل ما نبداو خصنا نعرفوا بالبروجي ديالنا. هو سي ان بروجي سي ار ام، وفي هذا السي ار ام غنحتاجو دوفي اي فاكتور. وهذا لو سيت سميتو بوت سنيب كيحتوي على دي تمبليت واجدين اللي ممكن ناخذ منهم لو كود HTML, JavaScript et CSS اللي غنانتيغريهم في البروجي سيمفوني ديالي. في هذا لو كور غنشوفوا كيفاش غنانتيغريو هذا لو تمبليت ونحطوه في لو سيت. من بعد ما غندخل البروجي ديالي كاين واحد لو دوسي سميتو تمبليت على حسب لا ستركتور ديال سيمفوني، وغنشوفوا هادشي في فورماسيون كومبليت. غندخل الدوسي سميتو تمبليت، غندخل الدوسي سميتو دوفي وغنكري لو فيشير دوفي.html.twig. تويغ هي الفورما سيبورتي دو موتور دو روندو ديال لي فيو ديال سيمفوني. غنحط فيه لو كود ديالي HTML وغنشوف شنو نقدر نحط كوم باز، شي حاجه اللي غنتبازا عليها. غنحط ال HTML هو الاول، ابري غيبقى ليا لو CSS حتى هو غنحطو كامل في الميم فيشي. ما نحتاجش في هذا الاكزامبل اللي عندي انني ندير ان فيشي اكسترن، الا في بعض الحالات نقدر نشوفهم من بعد. مي في الوقت الراهن غنديرو باليز ستايل وغنحطو فيها لي CSS. نفس الشيء غنديروه بالنسبه للجافا سكريبت. كيبقى ليا انني نستخدم لو كود extend base.html.twig. في سيمفوني كيوفر لينا ديما واحد الفيشي سميتو base.html.twig كيتسمى اللاي اوت. داك اللاي اوت كيكون فيه جافا سكريبت و سي اس اس، وكيكون فيه اوتر كود اتش تي ام ال اللي واجدين وما كاينلاش نعاودو نكتبوهم في هذا الميم فيشي باش كنوفروا الوقت وكنستخدموا واحد الكود اللي كيتستخدم في بليزيور فيشي وما كاينلاش نعاودو نطابيو بليزيور فوا، سينو غنوليو كنعاودو الخدمه بزاف المرات. الى لاحظتوا هنايا خدمت بلو كود بلوك ستايل شيت، وزد دابا غندير بلوك جافا سكريبت، وهادو سون دي باليز ديال تويك. لي باليز كيمكنوا ليا انني نستخدم داكشي داك لو كود اللي ديجا مستخدم في base.html.twig. هذيك اللي قلنا عليها هي اللاي اوت. وفاش كندير ديك لا فونكسيون بارنت هذيك كتاخذ ديال لو كود اللي كاين في لي جافا سكريبت في الفيشي الاصلي. ودابا كنحط لو جافا سكريبت ديالي ديال هاد التمبليت اللي كنخدم بها كوم سا. كنتسمى حطيت لانتيغراسيون ديال دو باز ديال هذاك الدوفي ولا الفاكتور اللي بغيت نكري. كنستخدم لو كود ديال jQuery بطبيعه الحال. كنخلي الكود بحال ما هكا وغنمشي نجرب. قبل ما نخدم بهذا لو فيشي حطيت دابا كاع لي جافا سكريبت و سي اس ديالي. قبل ما نخدم به خاص تكون عندي واحد لاكسيون في الكونترولور اللي غتمكنني انني نفيزيتي هاد لاباج. غنمشي للكونترولور دوفي كونترولور وغنكري اون اكسيون. غنقدر ناخذ اون اكسيون اللي كيكزيست ديجا بحال اندكس ونعاود باغ اكزومبل نكوبيها لتحت ونحط فيها لا كونفيغوراسيون ديالها. غنحط devi/devi.html.twig. غنحيد داك الطابلو اللي كان باغ ديفو حيت هي لا فونكسيون اللي كنحتاج بور لانستون. تنبغي ندوز لي بارامتر وغندوز واحد الطابلو اري اللي غيدوز في لا فونكسيون ديس ريندر. ودابا كندير اليو ار ال لا كونفيغوراسيون ديال ال وكنعطي لاكسيون ديالي واحد النيم
اللي غيكون هو الفاريابل اللي كنحطو كوم يو ار ال في سيمفوني اللي كنحتاجو بليزيور فوا. ملي كنسوفغاردي كنمشي نكري نستخدم هذاك دوفي تيغي دوكيمون فواحد دوسي سميتو اندكس في دوفي اللي هو تيحتوي على كاع لي ليان بور شاك دوفي. غنمشي لك الطابلو ديجا عندنا واحد الباليز ا فيها اشرف، غنعاود نغنومي هاد لو فاريابل لان عندنا لو نو ماشي كوريكت. غندير سينجل دوفي وهاد البوكل فور هي اللي كتبوكلي لنا على كاع لي دوفي اللي عندنا اللي جايين من لا باز دون. غنمشي لا باليز شو اللي عندنا وغندير دوفي تيغي دوكيمون ولايدي بور لانستون ما محتاجينوش نشوفو من بعد. دابا غنسوفغاردي بعد ما كنسوفغاردي كنمشي ناكتواليزي لا باج. ودابا عندنا اون ايرور علاش؟ حيت لاكسيون اللي كاينه في الكونترولور دوفي معاوده دو فوا اندكس خاصني نغنوميها ونسميها دوفي دوكيمون باغ اكزومبل. كالتالي اللي عندنا هو كونفيغوراسيون في لي بارامتر حيت ديجا عندنا سلاش اي دي عندنا هنا دوكيمون فما كيقدرش يعرف سيمفوني اين روت كتبغي تدخل لها. حنا غنزيدو افيشي و غندير اكتواليزي. دابا عندنا بروبليم لا فيرميتور ديال البلوك ما سديناهاش في شي بلاصه. فوالا عندنا هذاك الكونتينيو بلوك بودي باقي ناقصانا غنخدمو بها. نديرو اند بلوك وغندابا نشرحو اكثر هادشي بلي غنديرو فورماسيون ديال تويك في سيمفوني اللي غتكون دو ا زد. دابا عندنا مشكل ديال ديزاين حيت علاش؟ حيت التمبليت اللي خدمناها كتاخذ لنا لي جافا سكريبت ولي سي اس اس وخارقه لينا كونفلي مع الباز بوين اتش تي ام ال بوين تويك اللي هي اللاي اوت. فغناخدو غنحيدو كاع لي كود جافا سكريبت و سي اس اس حيت ديجا عندنا وناكتواليزيو. ودابا حنا حصلنا على الدوفي ديالنا.